أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد. يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد. يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد. يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد. يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد. يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد. يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد. يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد. يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد. يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد. يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد. يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد. يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد. يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد. يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد. يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد. يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد. يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد. يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد. يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد. يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد. يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد. يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد. يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد. يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد. يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد. يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد. يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد. يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد. يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد. يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد. يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد. يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد. يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد. يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد. يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد. يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد. يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد. يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد. يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد.
يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد
يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد
يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد يا حميد جل جلاله صل وسلم على النبي السديد أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه
أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه
أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين
لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين
لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين
لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله
إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين